مؤلمة أم مبهجة؟ الحياة مؤلمة وقاسية لمن يراها كذلك، ومبهجة وممتعة لمن أراد. إذن الإرادة تصنع من الألم لذة، ومن العقبات والمعوقات انطلاقات وتحديات. لا تستسلم، لا تهدأ، فالشمس متوهجة دائما، والنجوم لا تنطفئ لتبدد الظلام. بدد أوهامك وانطلق لترتفع فوق الغيوم، لتصبح فعالا مؤثرا، فالناس لا تحب الضعفاء ولا تركن إليهم المهانة. وإنما الصعاب لرجال بواسل يواصلون الليل والنهار، يعملون في كل الظروف والأحوال، يشعلون الحماس والأمل في النفوس في أحلك الأوقات والأزمات. عشنا سرا محلقا السلام بقلم مجدي أوزي ثابت.